المصطفى الكاظمي، اريد منه يجي يشوف معاناة هاي الشباب. راح يصير 60 يوم واني مرة كبيرة واقفة هنا وجاية بنتي. وانا طبعا اقول لك زيادة من المعلوم، انا من العوائل النازحه المهجره، صار لي 16 سنة انا من مكان لمكان متبهدله، اولادي قاعدين وبنتي هاي قاعدة بلا تعيين. انا احلفك بشيله امك بحليب رضعته تنظر على هالشباب هاي، وانت رجل نزيه وجاي تريد تخدم وطنك واديت القسم واليمين الدستوري. شو يقول لك القسم مالك؟ يقول لك خدمة الشعب، خدمة العراق والعراقيين. ذولا منين جايين؟ من خارج العراق؟ ذولا مو ولدك، ذولا ولدك وذني بناتك. اريدك تجي محلفتك بشبابك وبعمرك وبحليب امك اللي رضعته وشيلة امك وعطرها، تجي لهنا وتتكرم ونحطك على راسنا، تجي تشوف معاناة هاي الشباب. صدق واعتقد ذولا الشباب الى امه تمرضت يستحي يقول لها يما ايش فيك؟ لان لازم يوديها للطبيب وهو 1000 دينار ما عنده اجار، امه شالت كرتونة تخفي، ما عنده فلوس مولده يسحب لها. ترى ما يصير هيجي. الاحزاب كلتنا اكل، الناس كلتنا اكل، الشدات احنا منين نجيب شدات؟ احنا لا عندنا فلوس ما نركض ورا تعيين، نشتري عقارات وناكل ونعيش بايجارات، ما كاتلنا الضيم وجايين. هذن البنات مو سترك، مو عرضك. الله يخليك، الله يرضى عليك بحليب رضعته، انت شوف ايش قد تعبت، ايش قد عانيت ووصلت لهاي المرحلة. منين وصلت لهاي المرحلة؟ من صوتي وصوت هالشباب واهلهم. نريدك تجي تسمع صوتهم، تسمع صوتهم وليدي. انت اجيت على راسنا، انت اجيت رفعت راس العراق باشياء كنا ما متوقعيها، بس نريد هذا الصوت مالتك وهذا الشيء تفعله بالنظر هذا الشباب. انت اديت القسم، انت وغيرك والغيرك ومجلس النواب، من حطيت ايديكم على القران غير تخدمون الشعب. هو القران هين؟ خدموا الشعب يا وليدي. تعالوا شوفوا، اترجاك احلفك بالله ورسوله واللي تسميت على اسمه مصطفى الرسول، تجي وتشوف معاناة هالشباب. ترى احنا ما ربيناهم بالهين يما، احنا ربيناهم بالتعب وبالضيق وبالارهاب. صدقوا واعتقد من يطلعون يروحون ويجون للمدارس احنا مبيض عيوننا، ها كتلوا، ها انخطفوا، ها صار بيهم شيء. وانا ازيدك علم، المرة الثانية انا من العوائل النازحه بالطائفيه، ومن ذاك الوقت لهذا الوقت انا متهجره وفاقده بيتي وفقدت رجالي وفقدت ولدي. ما يصير هيك يا وليدي. تعال شوف معاناتنا. انا مريضه، انا عندي عجز بالقلب، انا عندي سكر وجاية بهذا الوباء، بهذا الوباء. ليش؟ ليش يا وليدي؟ ليش ابو الشداد تعينوه؟ ليش الامي ما يعرف يقرا ويكتب تعينوه؟ ومخلين هالشباب هاي اللي تعبوا، اهلهم تعبوا ترى عليهم. انا هسه قاعدة يسالني واحد العسكريين الواقف بالبال يقول لي شايله عود، اقول له العين بالعين، اللي يتجاوز على بنتي اتجاوز عليه بهالعوده، هي ترى العودة ما تحمي، الله اللي يحمي، بس اريدها منك ومن حليب رضعته ومن عطر شيلة امك، تيجي تشوف هالشباب. ترى الشباب المترهي ما يجي، صدق واعتقد، لا مترهين وعندهم ما يجون، ما يضحون بنفسهم. الله وكيلك ومحمد كفيلك، اترجاك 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 تجي تشوف معاناة هاي الشباب وهاي الحديثة. تقبل وحدة من بناتك او وحدة من ولد المسؤولين تقعد هاي القعدة؟ لا والله ما يرضون. تقعد هاي القعدة تجدد 1000 دينار، تستحق تقول لابوها لا لاخوها، لان تدري قاعد وعاطل عن العمل، وين تروح؟ تسألوا نفسكم ليش صار اعدامات؟ ليش صار هذا الاسري؟ يا اهل يجي المرة تقتل رجلها والرجال يقتل مرته، ليش؟ ترى من الماكو، من الماكو يما، من الماكو. عاش بارك الله.